ايش تريد؟ خليه يلقط معك الخط له. ايش؟ مش انا حكيت لك يا ماما انها انقصفت؟ ما شفتهاش. معلش نعمل احلى منها يا توتا. طب شوفي الدرج كيف مايل، حكيت وين الكنب؟ مش عارفة يا ماما راح. طب هاي البلكونة لسه ضايلة هيك. تولين مش احنا اتفقنا حنعمل واحدة أحلى منها؟ لف علي أشوفك، مش حكينا حنعمل واحدة أحلى منها؟ من وين حنجيب الكنب نفسه بالضبط؟ أحلى منه بدي أعمل لك. بدي أرجع أجيب ألعاب من أول جديد. بجيب لك أحلى ألعاب.